بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في مجموعة التدريبات على برنامج كريو بارامتريك برو انجينير. سابقا سوف نبدأ التدريبات من مستوى المبتدئين ثم نتدرج في الصعوبة. هذه التدريبات ستكون تحت عنوان كريو بارامتريك باللغة العربية. التدريبات لن تكون فقط على الأوامر الخاصة بالبرنامج وكيفية استخدامها، ولكن الهدف منها الأساسي أن تستطيع أن تنفذ أفكارك وتصميماتك على هذا النوع من البرامج. في أي مشروع تصميم بيتكون من أجزاء. هذه الأجزاء يتم تجميعها في مجمعات. هذه المجمعات يتم تجميعها في مجمعات أكبر منها حتى الانتهاء من المشروع التصميم. في أثناء العمل في التصميم وحتى الانتهاء من المشروع يتم إصدار رسومات هندسية لإرسالها لورش العينات والإنتاج للتنفيذ. بعد الانتهاء من المجمعات أو مشروع التصميم يتم إرساله لعمل تحليل أو إرساله لبرامج التحليل مثل برامج التحليل الأحمال أو stress analysis حتى يمكن التأكد من أن الأحمال التي سيواجهها في الحياة الواقعية سوف يستطيع هذا الجزء أو هذا المجمع أن يتحملها بكفاءة وطوال فترة بيسموها بالإنجليزي اللايف تايم، يعني الفترة اللي هو هيشتغل فيها بدون مشاكل. بناء على النتائج اللي بتخرج من هذه البرامج ممكن يتم عمل، أو في أغلب الأحيان بيتم عمل تعديلات على التصميم، وممكن التصميم كله يعاد من الأول وجديد. العملية المعقدة دي لازم يكون معاك أداة تستطيع أن تساعدك في القيام بهذه العمليات في أقصر وقت ممكن وبأقل تكاليف ممكنة وبأقل مجهود ممكن. لو ابتدينا ناخد فكرة سريعة كده على المراحل بتاعة التصميم، فاحنا بنبتدي بتصميم الجزء. طيب انا ممكن اصمم الجزء ده على برامج ثنائية الابعاد زي الاوتوكاد مثلا، ولو الاوتوكاد دلوقتي في منه 3 dimensions، بس يعني احنا بنتكلم على الاساس كان بنبتدي بيه في 2 dimensions. طب ليه انا يعني اعقد على نفسي وابتدي ادخل في 3 dimensions وطبعا يعني كل ما انت بتطلع لمستوى اعلى كل ما الموضوع بيزداد صعوبة يعني. طب ايه اللي يخليني اطلع لان انا بيتوفر لي معلومات اكتر وبقدر اعمل التصميم بتاعي بشكل ادق، واحتمالية الاخطاء بتكون اقل بكتير في تنفيذ الجزء. طب ايه المعلومات اللي انا اقدر اخدها من ال 3 دي؟ اول معلومة اقدر اطلع بيها اللي هو وزن الجزء، بتحديدك للماتيريالز اللي انت هتشتغل بيها او للجزء ده متصنع منها، يبقى تقدر تحدد وزن الجزء. فدي ميزة ما تقدرش انت توصل لها في ال 2 دي. الجزء ومكانه في الاسمبلي برضو مش هتشوفها في ال 2 دي بالشكل المطلوب، او مش الشكل المطلوب. يعني طبعا احنا كلنا كنا بنصمم في ال 2 دي، لكن هيبقى الموضوع اسهل، هياخد منك وقت اقل. تقدر تعمل اكتر من تصميم لنفس الجزء لغاية ما توصل للتصميم اللي انت بتفكر فيه او المناسب اكتر للوضع اللي انت عايز تحط الجزء ده فيه.
وكل اللي انت هتعمله ده بدون تكلفة، بدون خامات فعلية، بدون فيزيكال. مفيش حاجة فيزيكال انت نفذتها في فعليا ودفعت فيها فلوس. و وبالتالي دي ميزة كبيرة. طب في المجمعات ايه الاجزاء اللي انت، ايه المعلومات اسف اللي انت هتقدر تاخدها من المجمع في 3D؟ ملائمة الأجزاء مع بعضها، التحقق من عدم وجود تداخل بين الأجزاء، حصول على البيل اوف ماتيريال، حصول على معلومات عن مكان الجزء جوه الاسمبلي وطريقة تعامل الجزء مع الاسمبلي بتاعه. وفي بعض أحيان أنت تقدر تحرك الميكانيزم لو أنت بتعمل ميكانيزم معين أو جير ترين أو ممكن تبتدي تعمل دايناميك اناليسز على المجمع، وبالتالي تقدر توصل لايه، يعني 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 في اول ما يعني في اغلب الاحيان لما تنزل بنسبة 90% انت التصميم بتاعك بيكون صح، ما بيكونش احتمالية الخطأ بتكون في اقل الحدود يعني. كذلك حساب الوزن الإجمالي للمجمع، ودي طبعا مميزات كبيرة جدا ما تقدرش تاخدها في ال2D. طيب هنوصل بقى للشوب دروينج او الديزاين دروينج اللي بينزل او اللي بيرسل الى ورشة العينات او اللي بترسل الى الانتاج. فبمجرد تصميم جزء او مجمع غالبا ما يكون من الضروري التوثيق لهذا الجزء او المجمع عن طريق انشاء رسم ثنائي الابعاد، وبالتالي الرسم الثنائي الابعاد لا غنى عنه، لا غنى عنه. الرسم الثنائي الابعاد عادة ما يحتوي على مساقط هندسية للجزء او المجمع تحتوي على ابعاد تجميعية وابعاد تفصيلية. قد يحتوي الرسم ايضا على ملاحظات وجداول زي البيل اوف ماتيريال ومعلومات اضافية. كل شركة ليها الستاندرد بتاعها في عمل هذه الرسومات. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نعمل اكسرسايز بسيط كده يوضح فيه الخطوات اللي احنا شرحناها قبل كده. الاكسرسايز ده احنا هنقدر نفهم فيه يعني ايه parametric design. What's meant by parametric design. هنعمل part، هنعمل assembly، وهنعمل drawing. خلينا نبتدي كده. دي الشاشة بتاعت الكريو. هنعمل open. هنخش على الدايركتوري اللي فيه الموديل اللي احنا عايزينه. مهم قوي ان احنا نعمل الدايركتوري اللي فيه الموديل to set as a working directory. This is very important. طيب هنعمل open. هناخد اول حاجة اللي هو الكي بيز بورت ده. ادي الجزء اللي احنا بنتكلم عليه. عايزين نوضح بعض النقط في الحتة دي قبل ما نكمل، قبل ما نخش ديبلي في الموضوع. هنشوف هنا في datum planes. This is what called datum planes. الاكس ده اسمه datum axis. الكوردينيت سيستم ده اسمه coordinate system. دي الحاجات دي مهمة جدا. طيب اول حاجة احنا مش يعني طبعا زي ما انت شايف ان هي الكوردينيت سيستمز دي او الكونستراكشن فيتشرز دي احنا مش عايزينها. بتدخل هنا وبتقول له hide، وبالتالي كده ما بقاش عندك اي constructions. اوكي. what's meant by parametric بقى. طيب احنا هنا عندنا hole. if I select الهول دي and make edit، so يعني واضح ان الهول دي عبارة عن two dimension، في dimension اسمه 5
وفي دايمنشن اسمه 3.5. ال3.5 ده is the diameter اللي هو الديامتر بتاع الهول، و5 اللي هو واخد من السطح